قررت اسافر كل محافظات مصر، وهبتدي من بلدي اللي هنوصل لها بعد 8 ساعات سفر. خبيز وبيفطروا سمنه بلدي وفول بالبيض. اول معبد فيه رسمه لطياره هليكوبتر وغواصه في العالم ومليانه زرع واثار. عملوا اول فلتر في العالم وسحر من عصر الفراعنه ولهجه مختلفه هتكركر. وكمان بنوا مسجد من احسن المساجد في مصر، وعندهم نيل وجبال. احنا لسه بنسمي هو كل ده فين؟ انا فين؟ كل ده في عروسه النيل سوهاج، بلد المواويل. بس استنى، بكل بساطه انا امنيه، ومن زمان وانا متضايقه قوي. ليه؟ عشان كل الناس عندهم بلد بيروحوا لها كل صيف. انا كنت البنت اللي دايما عايشه في القاهره وما تعرفش حاجه عن بلدها، ولو ما تعرفوش معظم الناس اللي عايشين في القاهره غالبا بيبقوا من محافظات تانية. هو دايما لما بتروح تسال حد في القاهره انت منين، لان احنا كلنا عارفين اننا لينا بلد وقاعدين في المدينه عشان بنشتغل. كل واحد بقى بيحس بالانتماء ده في بلده حقيقي. البلد دي ساحليه، زرع، حتى لو صحراء. بس انا عندي حاجه غريبه جدا، انا ما حسيتش قوي بلد، بس حسيت قوي بالحياه اللي انا بمسنج اوت فيها، الحياه اللي انا بتفوتني. وانا محظوظه اني هبدا سلسله المحافظات دي من محافظتي الاصليه، عشان انا المفروض من السكان الاصليين لسوهاج، بس عمري ما رحتها. هو يبقى كده انا مش من السكان الاصليين قوي يعني. اول حاجه خدت بالي منها لما وصلت سوهاج ان حرفيا احنا مش محافظه حواليها زرع، لا احنا زرع حوالين محافظه. والساعه يا جماعه حد يتكلم عن الموضوع ده، هو احنا بنعمل ايه غلط؟ ازاي اليوم هنا ب3 ايام عندنا في القاهره؟ هو ليه سوهاج اتسمت بلد المواويل؟ ليه داليدا غنت وقالت سوهاج بلد المواويل، سوهاج برج الزغاليل، سوهاج يا حبيبي يا حبيبي، سوهاج دي عروسه النيل. اصلا الملكه ايزيس، او مش عارفه انهي ملكه بالظبط، هي ملكه جوزها مات، عمدايه البلد حلوه. تسكت الست؟ لا ما تسكتش، راحت بقى ايه، حزنت عليه. تحزن بس؟ لا، موال، كان موال بقى، تحزن وتعيط بقى. المهم دي مش مشكلتي، مشكلتي المواويل اللي حصلت دي ما وقفتش عند الملك، لا. فبعدين سوهاج تتعرف ان هم بيفرحوا قوي، بيحتفلوا قوي، بينبسطوا، بيبقوا راضيين قوي، وكمان لما بيحزنوا قوي، فبقى بيبقى الموضوع موال، فبقت بلد المواويل. فتخيل واحده جوزها مات فتحزن دوله فتحزن بلد كامله على جوزها. بتغزل ولا يحق. ولو اخدتوا بالكم ان كل المراكز والمدن على اسامي فراعنه. هي سوهاج بالنسبه لمصر القديم ايه؟ الحج، مكه الفراعنه، حج للفراعنه. ايوه حج الفراعنه، انتوا مستغربين ليه؟ فيها معبد ابيدوس، هو قبله الحج للفراعنه. بس قبل ما نتكلم عن الموضوع ده خلينا نتكلم عن السمنه البلدي. مستر غفا انت بتستهبل ليه؟ روح هات 5 كمان بسرعه. تسالوني ايه اكتر حاجه بتدوري عليها يا امنيه في سفرياتك؟ هقول لكم الاكل. واول حاجه عملتها لما رحت اني فطرت على عربيه فول، لا هنا قصدي فول بس، يعني مطعم متخصص في الفول بس في اخميم، مطعم عم عزوز، وحرفيا سمنه بالفول مش فول بالسمنه. الناس دي كريمه قوي. والمرجة او المرطه ده اول طبق نزل لنا. هي عباره عن سمنه بلدي متسيحه ومتاخد منها الجزء الاخير او قعر الحله، وعليها سمنه بلدي، يعني هي سمنه بالسمنه. ده بسم الله اول ما بدانا. هنجرب المرطه او اسمها ايه، فول بالبيض سمنه بلدي. وبالنسبه لي ما كانتش اول مره الصراحه اشوف فول بالبيض، بس كانت اول مره اشوف بيض بالسمنه حلوه قوي كده. والشاي هنا مقدس مع الفطار، كل كوبايه بالمعلقه بتاعتها عشان الهايجين. جماعه انا هعيش في الصعيد خلاص، ولازم الخبطه، قال يعني هتنزل التفل كده. فطرنا فطار يشبعنا لحد السنه الجايه. بصراحه انا فان المرجة او المرطه. مرجة او مش عارفه. بريك قصب ونرجع تاني. نرجع للغيط. ومن شغلانتي كفلاحه زمان لو تفتكروا، ما انا اشتغلت فلاحه، تاهلني اقول لكم اني شاطره. انا ما عرفتش الفرق ما بين البتنجان والشامي، لكن مفيش حاجه اعرفها غيرك هنا. واكيد قعدنا نتسامر عن حاجات وجوديه مهمه. بصوا بقى يا جماعه، انا عايزه احكي لكم اليومين دولت على موضوع. مجال فتحت في موضوع، انا عشت المدينه دي، ما بقتش تلزمني خالص. امك عامله ايه؟ امي كويسه الحمد لله. حسيت ايه يوم انت بتفتحي البلكونه تلاقي زرع؟ عارفين احساس حلو قوي بجد، ما بهزرش. اصلا فكره ان البلكونه هوا نظيف فيها جنينه، البلكونه عندنا والخضره اللي تحت، عارفه فاهمه، بتحسسني احساس جميل كده. بتحسسك احساس جميل؟ اه والله العظيم. تعرفي انا مش، حتى زمان كنت يعني احنا في البيت لو شفنا حشره زي دي نرش عليها بريسول. حلو، هي ماشيه جنبي ما بعملهاش حاجه عشان هي في طبيعتها. عرفتي بقى ان الانسان 44 على فكره. دي عرفت ميلادي يوم 44. المهم مش مشكلتنا دلوقتي ام 44 ماشي جنبي، صرصار ماشي جنبي. المهم بقى ليه بنترعب واحنا في الاوضه ونشوفها؟ ليه بقى؟ واحنا في قلب بنتصنع، لكن دي حقيقتنا. احنا الطين اصلا، بنعيش احنا الطين اصلا. فعلا احنا بنتصنع فعلا، احنا بنتصنع. انت دلوقتي رغم ان انت قاعده على ارض مش مستويه فيها حشرات ومش نظيفه، بس حسيتي بايه؟ حسيت بالانتماء وحسيت ان الارض دي. هو ايه فايده انهم ينشفوا الذره؟ اكيد مش هيعملوا بيها بوب كورن، لا مؤاخذه. بينشفوه ويدوه للحيوانات بشهاده من فلاحتنا الصغيره. بنقطعه لما ينشف بنقشره ونفرده. طيب هتستخدميه في ايه؟
فلاحه صغنونه لسه مش كفء. طفولتي كأمنية مربوطة ان جدتي بتيجي كل صيف معاها فطيرة مميزين بيها الصعيد، زي العيش الشمسي وزي الويكة. الفطيرة الصينية تطلع ايه دي بقى؟ بس ثواني، هي مش فطيرة صينية اللي انت ممكن تتخيلها، لا مش دي، مش الفطيرة البلدي دي، بروسيس كده وعملية انت مش متخيل دقتها عشان تطلع التحفة الفنية دي على طبق. وعشان كده خلوني اخبز وفشلت. ولما رحت طلبت منهم صينية واحدة، عملوا لي كم صينية؟ 7 صواني. المخروطه هي النودلز الحقيقيه، هي عجينه زي النودلز بس مخبوزه مش مسلوقه، بتستوي على البخار او في فرن، بتكون شبه الكنافه، بتتاكل بالحليب او بالشربات، بس احنا طلبنا واحده وعملوا لنا 7. يعني بتتعمل زي الكنافه بس هي مش كنافه، هي مش زي اي طعم انت اكلته قبل كده، هي مقرمشه من بره وطريه من جوه. هي مش المخروطه برضو اللي بتتعمل مع اللبن، هي مش كسكسي، هي حاجه يعني طعم الجنه. عارفين طعم الجنه؟ وطبعا كاي طفل عنده 20 سنه هيروح يلعب بالعجينه ويسيب العيش لخبازه. اصلا انا حاولت اخبز وفشل. ولما العروسه بتتجوز بيدوا للعروسه واهلها ويخبزوا الاهالي 50 صينيه، يعني بمعدل 100 صينيه من الفطيره دي. الحب مالينا غير، والله مالينا غير. مهما قلت مش هكفي، ومهما اتكلمت مش هيوفي. شكرا. ستوب يا ابني. وبعدين اتحركنا بسرعه وسافرنا 1.5 ساعة من سوهاج المدينه، وقبل المعبد لازم طقوس المعبد. سياد بقى ايه؟ اي مكان في مصر، يعني مش متحف بس، يعني دي مش حمايه من الشمس، ده بس عشان ايه؟ ضميرك ما يأنبكش، انت كده هتتحرق، وكده هتسمر، كده هتطلع تروح البيت تجيب لك كيمو كوم حلو، عامل زي الستات اللي ايه قاعده في بيت جدتها عشان ايه؟ بس عشان خاطر العيال. انا بحط الصن بلوك عشان خاطر العيال. المعبد اللي كان يعتبر مكة وقبلة الفراعنة للحج، أبيدوس. المعبد ما ينفعش تخشه غير وانت متوضي. ايه؟ ايوه زي ما سمعت، عشان ما ينفعش تدخل ايام الفراعنة غير وانت متطهر ورشش برفيوم كمان. والتعطر اساسي زيه زي التطهر، يعني زي الشطافه بالنسبه لنا دلوقتي. هقول لكم عن 5 حاجات هتصدمك في المعبد ده. اول حاجه الالوان ما اتغيرتش من اول ما المعبد اتعمل، يمكن المعبد اتجمع واتعمل له ترميم ولسه الالوان زي ما هي، يعني حرفيا النقاش اللي عمل المعبد ده ربنا يكرمه. اتجاه الاضاءه والمياه الجوفيه، لحد دلوقتي المعبد اتعمل وجواه ميه جوفيه من ساعتها، انتوا متخيلين؟ واتجاه الاضاءه ان الاضاءه تنزل على عمود فتنور المعبد كله، انت تكون مفكر ان المعبد منور عشان في لمبه مثلا، لا، الفتحات اللي معموله في المعبد بتنوره من غير ما الشمس تاكل الالوان. مكتوب كل الاسامي على الحيطه كأن معموله بمكنه، يعني لو في مكنه ومسطره مش هتتكتب بالدقه دي، وده بايد انسان، بجد مش مصدقني ان ده حاجه حقيقيه. اول معبد فيه رسمه لطياره هليكوبتر، ركزوا كده، وغواصه وطياره عاديه. من اكتر الحاجات التحفه اللي حصلت في المعبد ان امنيه عوض زارته اكيد. انا مش فاهمه حاجه. المتحف، تعرفوا ان الاثار لكل محافظه مختلفه، وصعيد يعني اثار. انا بصراحه نزولات المتحف ممله بالنسبه لي، لحد ما رحت متحف سوهاج عشان اشوف يعني هيفرق ايه المتحف ده عن المتحف اللي موجود عندنا. ولقيت اول حجر نرد عمله الفراعنه، وقريت سحر من عصر الفراعنه، سحر وفك السحر مكتوب وتقدر تقراه بس ما تقراهوش. واول ناس اخترعوا الفلتر للميه عن طريق حجر اسمه الالباستر، هو ده اللي بينزل منه الميه بيعمل عمل الشمع بتاع الفلتر بالظبط. لا وكمان عاملين حركه ذكيه جدا، عشان تروح معبد ابيدوس جايبين لك شويه تفاصيل عنه واثار، شغل شوق ولا تدوق، عشان تبقى متحمس تكمل القصه فتطلع من المتحف على المعبد عشان تعرف ايه حوار الحيطه اللي لقوها مكتوب عليها كل اسامي الملوك، وتروح تلاقيها فعلا ما عدا الملك سيتي عشان ما كانش بر باهله. احلى حاجه في المتحف ده انه بياخدك على قد عقلك وبيشرح لك كل حاجه عشان ما تحتاجش لا مرشد سياحي ولا حد يترجم لك. لا وكمان كانوا بيعملوا نفس الاكسسوارات بتاعتنا. هل كانوا بيسرقونا ولا احنا اللي كنا بنسرقهم ولا الزمن بيعيد نفسه؟ ما شاء الله لقيناهم عاملين فرش وقمشات للشعر الكيرلي والويفي الضيق والواسع. ما شاء الله نفرتيتي بدات الجيت ريدي ويز مي من قبل ما نتولد. ولقينا تمثال الاثنين بيحضنوا بعض، توقعوا ليه؟ لراجل ومراته بيحطوه في القبر عشان المصري معروف انه بيحب عيلته قوي، معروف قوي طبعا، وعايز يقابلهم بعد البعث. ولو فكر ان كل اثار من حجر واحد فلا، يعني احنا مثلا اتصدمنا ان حجر الالباستر معمول في الحاجات المقدسه عشان الالباستر حجر بينقي وينظف، والحجر الجيري الحاجات تانية. متخيلين الابداع ده؟ حتى اساميهم متلحنه، يعني دي مثلا لوحه للكاهن اسمه بي ثي نعبت نخت. وشفنا اول المصاحف الملونه في العالم، واول العقود والايمات للجواز، شفنا اول كعب من العصر الفرعوني، وجهاز العروسه بقى. تحذير لو حسيتوا باحساس مش مريح في اللقطات دي يعني فللاسف عندكم حق، دي طلاسم وسحر حقيقي، يعني ده حاجه حقيقيه فعلا مكتوبه، فما تحاولش تقراه يعني. وعاملين ميني ابل هول، لو عجبك ابقى روح شوف بقى الكبير منه. وعرفنا من دي ان في حج عند المسيحيين، ده حتى الطيور حنطوها. بعدين سافرنا ساعه كمان لمنطقه بصونه فيها مسجد واخد احسن جوائز في المعمار، ومنهم اترشح لجائزه فوزان لمعمار المساجد. كل ده في قريه صغيره، بس انا مش هتكلم عن المسجد، نتكلم عن الامانه. اول ما رحنا المسجد ما كانش فيه صلاه هناك ولا حتى شيخ ولا اي حاجه. قريه بصونه هي قريه في سوهاج بعيده شويه عن سوهاج المدينه، لكن الناس رحبوا بينا جدا عشان نصور التحفه المعماريه
السفريه دي. حرفيا ادونا المفتاح ودخلونا المسجد كاننا اصحاب المسجد، رغم اهميته وان في حاجات جوه ممكن تتسرق، بس امانه اهل البلد وجدعنتهم اهم درس اتعلمته في السفريه دي. حرفيا بتدخل تصلي عادي لوحدك، تقدر تاخد المفتاح وتخش تصلي عادي. نرجع لموضوعنا، نتكلم عن المسجد شويه. انا مش برتاح في اي مكان بروح له، بس المسجد ده وكل المساجد بتبقى ليك مسجد كده مفضل في قلبك، كل المساجد بتاعت ربنا. بس لو لاحظت في تفاصيل كتير قوي هنا حلوه، من اول اسماء الله الحسنى اللي في المحراب اللي معموله من الحجر الالباستر المنفذ للضوء، يعني الحجر ده زي الرخام وبيطلع النور، لحد التهويه والهندسه البيئيه اللي عملهم المهندس وليد عرفه. حرفيا السقف عباره عن فتحات بزاويه معينه عشان التهويه، ده حتى المأذنه عكس عقارب الساعه زي الطواف في الحج. ومش بس كده، المأذنه لو خدتوا بالكم من العمدان من جوه هتلاقوا ان في 4 عمدان، والاربع عمدان مايلين شويه، وهتلاحظوا ان هو معمول على شكل الف لخط معين بالعربي، ده غير مصل السيدات اللي في الدور اللي فوق. ولو خدت بالكم في مكعبات المكعبات دي مش عشان ملوش طوب مثلا، لا، ده عشان المكعبات واسعه وضيقه بحيث صوت الشيخ يوصل لهم كويس. والقبه اللي معموله من طوبه مترصصين عشان الاستدامه، ومستوحاه من شكل الورد زي عباد الشمس، يعني القبه معموله ببرجل مخصص عشان تبقى شبه ورده. ودي من اصعب القباب اللي ممكن تتعمل، ممكن تكون بس اتعملت في المساجد اللي اتعملت في بلاد نابلس او اسبانيا. وفي قبتين، قبه للمدخل وقبه للمسجد. وعلى فكره المسجد في المدينه ده معمول لاهل القريه، وده لو دل على شيء هيدل ان اهل القريه بيهتموا بالتفاصيل وانهم يقدموا احسن حاجه. يعني سوهاج بيرفكشنست، ده حتى في ست ضحت باوضه تتهد من بيتها عشان مساحه المسجد وبس المسجد يتعمل بيرفكت. تخيل تهد اوضه من بيتك في ارض غاليه زي سوهاج عشان تبني مسجد. اللي انا حطيت في الجامع يا ريت كنتوا خطوه كله. لو انا ازعل على اللي اتخذ للجامع، هو انا الجامع حارس حد غيره؟ وده اللي شفناه وحسيناه بجد. والمسجد بقى عالمي عشان المكان كان صغير، والمهندس استغل مساحه المكان وخلاه عالمي. وننهي رحله سوهاج باحلى دلع اتقال لها، دي عروسه النيل. عارفين ليه اتسمت عروسه النيل؟ ولا دليده بتقول اي كلام في اغاني؟ تعال اقول لكم. تاخد مركب وتجيب الايس كوفي بتاعك وتقعد. اسطوره مصريه بتقول ان في عيد وفاء النيل كان المصريين القدماء بيرموا عروسه من اجمل البنات في النيل زي قربان عشان يفيد النيل، يعني عشان يعملوا فيضان. بقت عروسه النيل السبب. الله، وانا مالي يا لمبي. وبكده تكون انتهت اول محافظه من التحدي والسلسله بتاعتنا. رسالتي من الفيديو ده، دي كانت اول محافظات من ضمن 27 محافظه. يمكن انا سافرت قبل كده محافظات كتير، بس اول مره احس بالانتماء في جزء من قلبي لمكان انا عمري ما روحته في حياتي. وافتكر كل ما الحياه تعطل معاك باك تو بيزك. يعني ايه باك تو بيزك؟ هقول لكم انك لما بترجع لاصل كل حاجه في حياتك بترتاح. ربنا خلق كل حاجه حوالينا عشان تساعدنا نكون احسن ونعمل قصص اكتر. لما بترجع للبيسك بتاعك بترجع لاصلك، والطبيعه بنتعلم منها كتير قوي. ولما نتوه في الحياه السريعه عشان تحقق الورك لايف بالانس زي ما بيقولوا، التوازن، يعني هتلاقي التوازن في حياتك الاصليه بدون اي تدخل منك. وده اللي اتعلمته من سوهاج، اول محافظه في السلسله دي. الواحد حاسس انه رجع لحياته الطبيعيه، ياكل من الزرعه، يصحى الصبح يركب الحماره ويخبز وبس. احنا محتاجين عادي نقعد ونعيش وبس كده. لو عجبكم الفيديو لايك وتابعوني، بحبكم قوي، ودعموا سلسله الفيديوهات دي عشان نقدر نكمل باقي المحافظات. فيلا جهزوا حاجاتكم عشان نسافر سوا. Back in my bag and I gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share.